السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قالت منظمة الأمم المتحدة للأغذية والزراعة إن أسراب الجراد التي انتشرت في السودان وإريتريا تتزايد بسرعة على طول جانب البحر الأحمر إلى السعودية ومصر، وذلك في تهديد محتمل للمحاصيل والأمن الغذائي. وذكرت المنظمة أن الأمطار الجيدة على امتداد السهول الساحلية للبحر الأحمر في إريتريا والسودان سمحت بتكاثر جيلين منذ أكتوبر، مما أدى إلى زيادة كبيرة في إعداد الجراد وتشكل أسراب سريعة التنقل. وعبر سرب واحد على الأقل إلى الساحل الشمالي للسعودية في منتصف يناير، تبعته أسراب أخرى بعد أسبوع. وهيأت الأمطار المصاحبة لعاصفتين خلال العام الماضي المجال لتكاثر الجراد في منطقة الربع الخالي بالسعودية قرب الحدود من اليمن وعمان، ووصلت أسراب قليلة إلى الإمارات وجنوب إيران. وحذر بيان المنظمة من خطر انتقالها المحتمل باتجاه الحدود الهندية الباكستانية. وقال كيت كريسمان الخبير بالمنظمة في بيان الشهور الثلاثة المقبلة ستكون حاسمة إلى أن يصبح الموقف تحت السيطرة قبل بدء التكاثر الصيفي. وأضاف اتساع التفشي الحالي يعتمد على عاملين رئيسيين، وهما المكافحة الفعالة وإجراءات المراقبة في مناطق تكاثر الجراد بالسودان وإريتريا والسعودية والدول المجاورة، وكثافة سقوط الأمطار بين مارس ومايو على جانب البحر الأحمر وداخل شبه الجزيرة العربية. وبهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. لا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم منا كل جديد.